عليك العادة عنا فيديو جديدة مع جيجي في دار الماريونيت. تابعونا تو سويت. كالعادة اليوم باش نعملو ان اتولي جديد. خممت لكم في بيرسوناج موجود في القصص الكل بريسك اللي هو لا سورسيير. دونك اليوم باش نعملوها اون بابيي غري بلون. لو غري بلون موجود في المكتبات الكلهم كما تشوفوا، شيره غري وشيره بيضاء. وصورت لكم زاده الباتروناج اللي هو سهل على الاخر، دو سيركل. وهذايا الفورم باش نصوروا باش نخدموا بها كون. دونك نوريكم تو سويت لي زيتاب. اول حاجه باش نقص الباتروناج نتاعي اللي هو بيدو باش نخدم به الكور نتاع السورسيير نتاعنا على الكرتون. ناخذ المقص ونقصوا الفورم اللي تراو فيها كيما هكايا. هي ان تريانجل عنده دو كوتي مستويين وكوتي سو فورم سيركولير كيما تشوفوا، سهل على الاخر، اللي باش يكون لنا الكون باهي اللي هي تشبه للشابو نتاع الكلون. باش نسهل لكم اكثر شنو هو الكون. وعندي دو سيركل. دونك اول حاجه ناخذ بابي غري بلون اللي صورت عليه الباتروناج نتاعي اللي هو بدل نوتر سورسيير، ونقص لي 3 فورم هذوما. دونك كيما نشوفوا هنا ميزامي قصينا الغري بلون، بوي تحصلت على الفورم هذايا باش نعملها كون ولا بلغتنا احنا قرطاس. داكوردو بالفاسون هذي اي فوالا على الشكل هذايا كي فا ريبريزونتي البدن نتاع السورسيير نتاعنا. وباش ناخذ ان سيركل منهم يكون هو الباز نتاع البدن هذايا. دونك اول حاجه باش نعملها تحصلت على الفورم اللي حاجتي بها بالكون باش نلصق. دونك نجيو نلصقوا كيما تشوفوا هكايا الكون نتاعنا بالكولاشو. فوالا كيف نجموا نلصقوه زاده بالكول فور ما يقلقش. فوالا بعد ما لصقت بيان سور نحرص انها تكون بيان فيني البيرسوناج نتاعنا. بعد ما لصقته هكايا باش نجي نفيكسيه على السيركل هذايا دو فاسون تكون لا باز نتاع نوتر سورسيير. كيفاش باش تكون الفيكساسيون؟ سي تري سامبل. باش نجي للاكستريميتي اللوطانيه نتاع الكون نتاعي نستويها الساعه اذا كان فيها بارتي زايده باش تبدا مشيرات الكل كيف ونقص هكايا على الحرف بالفاسون هذايا على الداير الكل. فوالا هكا ونثني البارتيات اللي قصيتهم بوغ لي كولي في السيركل نتاعنا بالفاسون هذايا. داكوغ نكملوا الجهات الكلهم نتاع السيركل الكبير، السيركل الباز نتاع الكون نتاعنا. اي جو لو فيكس بالفاسون هذايا على السيركل اللوطاني بشويه كول. دونك نحط دي بوين دو كول كيما تراو هكايا فيت كيف قلت لكم الكول فور يعوض الكولاشو في الكرياسيون هي. فوالا دونك لو كور دو نوتر سورسيير est bien fixé على الباز اللوطانيه. فوالا دونك كيما تشوفوا السورسيير نتاعنا فورم كونيك وعندها باز ولات تقف عليها. دونك ولات ا 3 دي. هذايا قال القايل شنو باش نعملوا بيه؟ باش نعملوا بيه لو شابو دو نوتر سورسيير. كيفاش؟ دونك نجي في جنب هكايا نقص شويه مش حتكشي المواتي اقل ونمشي بها هكا. نعمل ان بتي سيركل في الوسط باش نجم ندخلو في الكون من الفوق. Ça va être le chapeau de notre sorcière. Que je vais fixer tout de suite. كيما تراو هكايا. دونك اول حاجه باش نستعمل الكول. شوفوا السيركل كيفاش باش نعملو هكايا
ونلصق. دونك الكولاشو ديما اسهل خاطرها فيسع فيسع، لكن بالنسبه للبابيي وللكارطون راهو سي لو ميم ريزولتا كي نلصق بالكول الليكيد معناها، اللي هي بيان سور اسهل لي زونفون. وقتاش تكون بلو براتيك و بلو افيكاس لا كولاشو كي يبدا الكرياسيون تاعنا فيها قماش، دونك يولي il vaut mieux utiliser الكول العادي. فوالا دونك هنا الشابو نتاعنا اي بيان فيكسي. دونك هنا عندي ستركتور نتاع السورسير نتاعي ناقص كيفاش باش تخدم. جو vous explique tout de suite. دونك باش نعمل انا تويكا نجي نشوف وين باش تقف الشابو نتاعي، باش تقف هوني، نجي نصور هنا ان سيركل كي فا ريبريزونتي لو فيزاج نتاع السورسير نتاعي. دونك والا جو بو كولي باغ اكزومبل بالبابي فوترين اللي وريتهولكم قداش من مره. دونك نجم نعمل كيما نحب انا هنا فوالا صورت لو فيزاج بالفاصون هذه. اشنو باش نعمل؟ باش نجي نعمل لو كوستيم الكلو نتاع السورسير نتاعي في النوار، وباش نعمل الفيزاج كولور دو بو، ومن بعد باش نزين. اما قبل هذاك باش نجي يا اما نحط دو مورسو نتاع قماش ولا كرذونه كي فون ريبريزونتي لي دين والمصلحه نتاع السورسير. بعد ما نكمل البانتور نوريهم لكم. كيما تشوفوا ميزامي دونك حضرت البانتور نتاعي في لي غودي باش نعمل الكوستيم والشابو نتاع السورسير نتاعنا اون نوار. دونك نبدا في التلوين اي سا سرا اميزون انو الصغار يلونوا وحدهم. التاب هذيا تعجب الصغار برشا. دونك حتى كشي لين نكمل الكور نتاع السورسير الكلو في النوار. داكور. هذه دونك السورسير نتاعنا بعد ما لوناها تو باش نعملوا لها لي زاكسيسوار. دونك انا خديت شويه صوف باش نعمل بيه لي شوفو، باش نعمل شوفولور نتاع السورسير نتاعي. دونك نجي في الوسط ونربط بالفاصون هذايا، ونربط من الجنبين منا ومنا. فوالا وبعد جو في لو فيكسي في وجه السورسير كيما هكا بالكول. دونك نحط شويه كول على الداير نتاع وجه السورسير نتاعنا هكا، ونفيكسي الشوفولور بالفاصون هذه. فوالا من بعد تنقص اذا كان جنب اطول من جنب. من بعد نجي باش نصور الفيزاج نتاع السورسير. فوالا لو فيزاج نتاع السورسير نتاعنا. دونك باش نزيدها المصلحه شو خديت انا؟ خديت كرذونه شويه توال دو جوت قماش شكاره، باش نجي للتوال دو جوت هذايا نلويه على الكرذونه، نحط نقطه كول هكا الكرذونه نجمو نعوضوها بعصا، اذا ما عندناش نحط الكرذونه ما يقلقش هكا. فوالا وهكا المصلحه نتاع نوتر سورسير كيما تشوفوا بريسك غيي، خاطر احنا باش نزينوا بها السورسير نتاعنا هذايا على نوتر بيرو.
فوالا. وهكا جوست نحفلها شويه من الشعر نتاعها في الجنب هذايا. نجموا تعملوا برشا حاجات تضيفوهم، تزيدوها ان روبون من فوق، نجموا تزيدوها تعوضوا لها عينيها بفلس، نجموا تعملوا السورسيير نتاعكم بيرسوناليزي كيف ما تحبوا نتوما. اي فوالا لو ريزولتا. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم. هذه نوتر سورسيير حضرت، ان شاء الله تكون عجبتكم. à la prochaine. باي باي.